رحت نحوس على المندرين، ما لقيتش مندرين شابه، توخت. المواعن ما عندي قطرة مواعن ما نسعاهاش حنونتي، انا نغسل المواعن بيدي. علاش كي تشوفيهم شابين ويستاهلوا كل شيء نغسلهم بيدي يا حنونتي، ما عنديش même pas lave-vaisselle والله، نغسل المواعن بيدي. ولو كان تلقاي تخشى دوك قولي فازو قالت كل شيء تغسل دوك، حاجة ما نخليها. ونموت على غسيل المواعن، نكره نطوي الحوايج على بيها ويديهم لي laundrette، كي على بالو بلي نكره نطوي الحوايج يدي يغسلهم ويجيبهم لي مطويين. الحمد لله يا 55 عليه مسكين. نغسل وحق ربي نغسل والله، ما عندي lave-vaisselle، ما عندي lave-vaisselle، ما عندي الطوموبيل، كلش تشوفيني sportive ها، ومازال ليا sans pitié خو، ما sans pitié، قد دراعنا قد لساننا. سناو لا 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 لا. سلطة تاع l'avocat والطماطم حنونتي في اليوتيوب مع la mozzarella. فازو كاش وصفات غير هما اختي في اليوتيوب، les délices de فازو حباش الجزائرية. انت حكاية كورونا كنت. ها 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 نموت انا على القصف، نحب القصف parce que كاين ناس de nature ربي قاصفهم، كاين ناس تقصف ناس parce que هما de nature كابرين في القصف، حياتهم قصف، ni دار ni راجل كي الرجال، ni حياة ni avenir ni دريه، هيئتهم كي نسا كي رجال، ما عندهم حتى لو كان جاو مهنيين ما يقصفوش الناس، لا غير صح، ما عندهم aucune vie، des clochards عايشين مع الكلاب. حنا نربوا القطط وما يربوا الكلاب، واكو على بالكم اللي يربوا الكلاب غير الناجسين. Alors الناس ماشي مهنيين bien sûr، مقصوفين من عند ربي، ربي قاصفهم. C'est pour ça يتشهاو كل حاجة عندهم. الانسان اللي الحمد لله مهني مريح، هنا خاطينا خو عند 14 سنة وحنا واقفين ومازال بربي ان شاء الله ضربهم ربي ضربه الهيه. ربي قال لك يمهل ويهم، تمنيتك منيتك نسا طايرين في السما، السواغ والعياط، هادو نسا، هادو نسا. من نيتكم مرا تجي تصلح المجتمع، واسمو قال لك مرا ما تقدرش تكون président، هكذا لو كان داروا مرا président جيب يماكم كاع برا، وليتو تعطوا دوكاتيك الحق للنسوان. فين في ال social media يا رجال؟ الرجال تعودني تحبوا غير المشاهدات والبيطه، واكو على بالكم في هادي تساندو بعض، رجال ونساء في الخماج تساندو بعض، بصح في الحقيقة لو كان مرا وهكذا تاع الصح وقاع دير فيها رايك، مرتك في الدار تندب مع مرتك الخبزة ما تجيبهاش للدار وتجي لهنا للتيك توك تصاحب البنات وتعطي لهم الحق، ياك تعطي لها الحق انت، هذيك مسودة السعد كيما انت، مرتك تغلق عليها في الدار وتشبعها القنطه، ومن بعد هذيك تجي عند نساء تقعد تتبرد فيهم l'avance و retard، تطلع هنا les gestes وكاع، فهمتي؟ هي راقده وانت داير رايك، دي حكايتك ورنك. والله alors حنونتي كاع صاري فيهم هكذا، نسا يساندو غير الخمجات، كاش راجل موالف يساند مرا، يساندو الخمجات غير عجل تيكي يدعموهم ويديروا لهم ويرفدوهم. مسكين ناقصها حاجة تلقاها في تيك توك، اللي ناقصها حاجة في الحقيقة تلقاها في المواقع. وبلا ما نشرح لكم الحاجة تلقاها الراجل بمرتو داير رايو ضامنها ويقعد يجي يتمهبل، وانا نحب هكذا ونحب لي طويلة ونحب لي قصيرة، هادو رجال هادو تانيك. انت حكايتك ورنك جاي لعند لالاتك صفحة les délices de فازو، علاش راك مريض بيا؟ فهمنا، تحبوا تطلعوا les comptes، فهمنا فهمنا، حبيت تطلع les comptes فهمنا، بصح واش جابك لعندي؟ دوك حنا رانا نسا واني نطيب، فهمنا، بس طابليه وارواح، فهمنا. ما عندك ما ديري ب les admins اختي، انا خاطيني les admins، عندي وحده راهي لاتيا بدارها، ما انا je vois pas علاش كي مبروشيه مع les commentaires، التهي بالماكله دوك اللي راح طيب. شوفي la salade، الله الله كيفاش تشهي، تشوفي هاد تشهي. Thank you queen، ما تكلفيش روحك حنونتي. انا دوكا كاني والفت دوكا، ما انا انسانه مانيش نحوس على الدعم ولا نحوس على هادي، تبدلت العقلية اختي. انا راني نطيب، عندي الفيسبوك تاعي، عندي اليوتيوب، اللي تحبني تروح دير لي abonner في اليوتيوب. اقعدوا هنايا كبسوا لنا هدا مكان، طلعوا لنا les comptes باش ما يدوهولناش. هذا مكان حاجة تروح اخرى، j'ai pas besoin الدعم حنونتي والله العظيم. Merci beaucoup. راح ندير حنونتي سني برك طيب هذيك المصيبة اللي في الفوخ. ميرسي حبيبتي ورودك. Thank you ستوتا c'est vrai راجلك. والله غير نخليك هكذا عالية، انتي واسمك عالية. هاي هيا نخليك ون épingler ك حنوتي، قلت لك قاعدي غير تسقسي. والله غير ن épingler ك. هايلك حلت compte بلا عجز تحوسي على راجلي. اقعدي ديروا لها abonner. C'est vrai راجلك راه يبات في فانزبيري بعيد الشر اختي. علاش عليك بينك عمري؟ باي بينك يا بينكي، ورودك يا بينكي. راجلي ويبات حنونتي. لا حنونتي راجلي واش يدي حتى الفانزبيري بارك حنونتي، انا نسكن في غرينيتش. واش يدي الحومة الباباس اختي؟ راجلي بكوارطو وتاويلو معزز ومكرم في دارو. وختي بينكي يا بينكي بينكي، حب ربي يعاودك يسلمك. بينكي سلشتيهم قاعدين ويماشي. خالتك راجلي يعوم في واحد الحومه غير الزوافره، حاشا لي ما يستاهلهاش. بعيد الشر يا ربي، راجلي ما فاتش بكري فانزبيري بارك في وقته. كي جا جديد هاد البلاد زمان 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 في التسعينات، حتى يبات لك دوكا بدارو لاباس به وزوج ديور كاع. بو عليا اختي، بو عليا قاعدة وتخممي على راجلي بيسود لك سعدك. هيسات. خ عليا والله غير يقول لك حق ربي غير c'est incroyable. Je parlais de la F ما فهمتش الغيرة la jalousie séparation. بعيد الشر تعودتك تعودتك بعيد الشر حمدية، تعودتك بعيد الشر على الكبر. مسكينة عالية قاعد يتمنى قاعد imaginer مسكينة. الله يعطيك غمة. الحمد لله حنا بينكي. بينكي عمري كي تشوفي شنو دايرين فيا. هادي مسكينه دعمتني parce que على بالها القنطه غيارات شتيهم بعيد الشر يا اختي. حنا mais on est pas le genre ولا غير حاجة مليحة ولا ماشي مليحة اختي. احنا بيناتنا هاد الضحك والكسر. انا le monsieur راهو شوية مريض، ما تقعديش تقعدي تتمناي غير بينكي. بينك panthère بينك. اوه انا نفشش هي اسمها بينك، انا نقولها بينكي. So cute merci. ما تجرح شكون يجرحني اختي؟ بو عليا على الجرح تاع السوشيال ميديا. شوفي كيما بينكي انسانه positive، انسانه كي تجي تقعد تبعث لك في les cadeaux، تبعث لك في الدراهم يا جدك. هاي انسانه positive. شوفي كيفاش تحبوا كاع هادو ناس هما مجروحين. قال لك اللي يجرح ما يداوي، غناها لهم الضيضي ديالهم. آي يسلمك حنونتي، نخليك هكذا وتقعدي تخمي. بينكي. الله يحفظك الزينة، الله يحفظك ميرسي. سلم عليك راجل ماشي طفله. قولي والله انا بينك يا عمري، ربي يحفظك mon frère. Thank you very much. خاطيها حنونتي حلال ميت، حنا عندنا ال boucher تحتنا هذا وديتهم shopping. بصح كي كثرتي على ما وصاوك alors bye bye عالية bloque. حنا حكاية هادو ما نقعدوش نجو نفرشو. عندك problème معايا انا وريت لك نسكن في غرينيتش، دي حكايتك ورانكي. يلا dégage يلا. بزاف اختي بزاف dépasser و كاع les limites اختي. حنا رانا نطيبو ما رانا نديرو والو يا وختي يا وختي. كلبو كلبو هذا بينكي بينك لا راجل اختي راه حر فيكم. انا يوسف يو يو عافينك. شميتها قلتي على يوسف. انا ما تقوليش زدت نهاية ال compte الاخر بينكي عليا. اي بصح ما تقولش faux compte، قول deuxième compte. حنا خاطينا يخ على يويو، نعيط له يويو مالا. oh my بينكي. ماشي faux compte. ايه على بالي نحيت عليك العين. بالك يجوا بالك تروحوا موراه البينكا دوكا، ما تروحوش عند بينكية يا الوقابات يا الستوتات. بالك تروحوا عندو باينة باينة، قسم بربي غير باينة. على جالي، على جال live تاع نهار الحد حبست ال compte الاخر، عرفتها باينة. اقسم بالله غير جبت لك المشاكل. على بالي، على بالي يا يويو، على بالي يا يوسف جاو كاع اللي عندك زدمولك. على بالي بلي اقسم بربي غير زدمولك، زدمولك. على بالي، على بيها حبست ال compte، على بالي زدمولك في ال privé. والله العظيم غير صح. والله سكتي عليا، ما تهضريش، ما تهضريش على الطياب. voilà الحباب، نحطو كمية معقولة تاع الزبدة هكذا، وخليت شوية لهيكا راني عقبها. après ناخدو les escalopes تاعنا هكذا ونحطوهم يطيبوا. انا حندير الكمية اللي راح نسحق هادو ونخليهم بعد للموجودين. après ومن بعد اللي يدخل يطيب وياكل. انا دوك راح ندير 3 هكذا، ومن بعد نوريكم الطبق تاعنا كيفاش راح يكون. bisous. انا نوريكم كلش، انا نوريكم même la salade اللي تاخدي باش كاع ديروا الديور اختي، كاع تفرحوا، كاع ديروا معايا الدار. انا قسما بالله غير هاد ال plat راني مرا وراجل اليوم. فازو ديما في القمه bien sûr. حنونتي انا ما نعز عليكم والو، حنونتي انا خاطيني business 3 2 5، انا كلش هنا. انا كاع معايا ديروا الدار، اقسم بالله غير كاع ديروا معايا الدار. وراس ميمتي غير نعلمكم كلش حق ربي. ما شوف ابسط شي نوريه لكم، ابسط شي. انتو حنوناتي انا نحبكم اختي، انا ندي دعاوي الخير تاعكم حنونتي. انا نموت على دعاوي الخير، انا نموت على دعاوي الخير هكذا. كش oui انا نموت على دعاوي الخير، اللي يجرح ما يداوي. انا ما غينا داني من الصباح وانا نصور اختي، نعلمتكم كيفاش طيبوا. داك تاني كيقولوا لكم اسكالوب ديرها راس الحانوت ويقعدوا يتمسخروا حنوتي. انا عطيتكم la vraie recette حنوتي باش تجيكم هادوما les escalopes معاهم accompagnement. عبالك درت لكم حاجة تاكومبانيو بها الدجاج هذا، تاكومباني به تديري. بصح هذه هي الشلاضه اللي ضرورية اختي. Oui سنا نزيدو نحكوا على السلطة. شوفوا الحباب، ال plat تاعنا تاع اليوم اللي درناه هاي ليك la salade اللي تجي معاه. شوفوا تاخذوا la salade verte، تقطعوا لها البصل، ديروا شوية تاع الخيار، ديروا الزيتون الاخضر وديروا الزيتون الكحل، اللهم بارك، ما كان باش تذوقوا البنه. la vinaigrette تاعنا هاي اخر مرة نزيد نعطيها لكم. شوفوا تاخذوا كمية تاع زيت الزيتون وزيدوا كمية تاع الزيت النباتي، ديروا ملح وديروا فلفل كحل، تاخذوا نص فصيصه تاع الثوم تحطوهم لداخل، ومن بعد تاخذوا الخل الابيض، خل ابيض، ما ديروش القارصه، الخل باش تشد لكم بزاف. تحطوا تانيك، اللهم صل على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، تحطوهم في طريقه كيما هذه، كمية كيما يحب، تخلطوهم. شوفوا انا هبط هاك، شوفوا كيفاش تولي، وتحطوها في فريجيدير. ما عندي ما نقول لكم تشد لكم الشهر. هذه انا رفدتها على ميمتي الله يذكرها بالخير. Bisous. ما تسالوني ما نسالكم خلاص، كلش قلتي لنا كلش اختي. روحوا اليوتيوب les délices de فازو حباش الجزائرية. اختي ما نلعبوش، انا راني خارجه دوك، ما تعطلونيش بزاف. هكذا نقلي هاد les escalopes le temps اللي توجد البطاطا تاعي. هذا هو احلى اسكالوب في العالم. ما تقعدوش تشوفوا les épices اللي درتهم، ماشي تجي يقعدوا يقولوا لكم ديري الفلان و les épices الفلاني. الدجاج هذا واش يزملو، ديروش القارص، la vinaigrette ما ديريلاش القارص اختي، ما تشدلكش من الخيجيده وما تجيكش مليحة. القارص يعطي ريحه اختي، ماشي ما ديروش مركز باش يقعد في ال frigidaire. Alors من جميع وحده اللي تروح دير لك la vinaigrette ديالها القارص وتحطها في الفريجيده، راكي تقطعي روحك بشوية. الخل مع موجود في العلب اختي، ما ديريش la moutarde اختي، la moutarde ما تطولش في الفريجيدير حنونتي. الزيت، واني نهضر sérieux دوكا حنونتي، اللي كي حابة تشبلقي دوك تشبلقي. انا هذه طريقتي باش نفهم البنات، نكون معاهم لا تشيتشي. حنونتي لا تروحي ديري la moutarde وديري انت، حكمي الكمية اللي درتيها ومن بعد خدي كمية وحطيها وديري لها la moutarde ولا مايونيز وحطي هادو الحاجات كاع يديك حنوتي اللي تحطيهم la moutarde ولا مايونيز ما تتشدش شهر فريجيدير، تفسد لك هاد المواد، ما يتحطوش. هادي الزيت الخل هادو de nature محطوطين، يعني كي تخلطيهم معاه والله هذيك نص حبه في صيصه تاع الثوم. الثوم تقدري تاكليه مخلل اختي، الثوم هادو كاع تقدري تحطيهم صافي، ديري نص فصيصه تاع الثوم وتخليها. الثوم صح عندها صح حنونتي، الثوم تقدري تخليها parce que هاد الفلفل الثوم. اوه يا اختي بزاف يا اختي الطقلاش تاع بزاف والله غير سكيتو ولا غير طول عندي. يا عمري يوسف، يوسف فوق انا وراسك يوسف، تشتيني ولا ما تشتينيش؟ قول والله، ولا تكرهني شوية ولا تحبني شوية؟ حنا بالي راني كي ماماك ولا كي ماماك ولا راني كي ماماك ولا اختك الكبيرة، vraiment اختك كبيرة باين انت بابي الصغير تحبني. كاين بزاف اللي يحبوني وما يكرهوني يا يوسف. انا phobie، ما phobie يحبني toujours، كي نشوفك نشوف phobie، toujours نشوف فوبيا اقسم بالله. بصح حسيتو فوبيا ولا بزاف يقصر معايا ولا بزاف ياخذ راحته، ما ولاش مع الاول كان بزاف كيقصر معايا بزاف، يكون احترام يحترمني بزاف فوبي. دوكا ولا يطلق روحو شوية كي يكون يقصر معايا، بالك راني غلطه بصح والله غير كي تكون نتايا نحسك شغل هو عندك même هاد العفايس ديالو. فازو ردي، انا نرد عليكم حنوتي، انا غير نرد. شو معناتها كي راه اسمو تعيشي جملة مفيدة؟ الجملة المفيدة راه هنا اختي live 3 سوايع، رحت ديت جبت ولد المنسي وجيت وديتكم عند ال boucher، وليت عند ال boucher وراني طيب، ولو كان تشوفي الظروف اللي راني فيها. Alors غلقي فمك وما تقعديش تشري مرا وراجل، غير سكتي غلقي فمك عليا. شكون اللي راهي بالكرش؟ كاينه رجال انا يسولك ساعتك، منها كبيرة منها عجوزه منها رايبل. واش معناتها الكرش؟ معناتها ني سمينه. كرش معناتها كرش معناتها الوسمو، راني بالكرش. واش معناتها بالكرش؟ كيما نتا سمينه. اي لازم ندير ريجيم، مانيش حابة ندير ريجيم. طابليه كي لقيتها راك سمنتي بالكرش، معناتها سمنتي. ايه معليش اختي ما قدرتش ندير la taille، مازال شوف مازال لي الشهر الجاي ندير la taille. شوفي تعودتك تلحقيني. ايه قالت لي راكي بالكرش معناتها سمنتي، تعودتك علاش انتي كيما انا. شوفي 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 عليك على كلمة سمنتي تلحقيني لالاتك يعزك في راسك. La marinade انا درت لكم فيديو اقسم بالله. بو عزك في راسك. Vous êtes adorables، نعشقكم à mort. زكلوط ولا مقلوطه، مانيش نحوس على الرجال. انا هنا اني فاتحة live نطيب اختي، لو كان جيت نحوسك على الرجال وكان نحوسك على la taille وكاع، j'ai pas besoin نحكمك. تعرفي انا même اللي يدخل كش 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 الضربة السحريه تعلمي وبلعي فمك. voilà الحباب، هكذا الاسكالوب تاعنا صار جاهز. نغطي عليه غير هكذا papier aluminium، نقص عليه هكذا والو، ما نقش، نخليها على plaque هكذا سخونة شوية ونطفي عليه le temps اللي يوجد لي الاكل تاعي كامل. ما جاش ال peintre ماشي اليوم وغدوه، ما عندي ظروف، والله غير عندي ظروف يا اختي. Bonjour de Paris، ناس باريس، يعطيك الصحة العميرات تاوعي. هاني من بعد نوريكم واش حديت غدوه، الوصفة تكون عندكم قسما بالله من الصباح وانا نسجل، والله غير سجلت لكم هاد ال plat هذا تاع اليوم، فيديو خفيف ضريتكم فيها واحد 7 دقائق، مادام كان ندخلكم la salade وندخلكم الدجاج كيفاش يندار. انا روحوا les délices de Fès وحباش الجزائرية. كيفاش ال réveillon؟ كنت راح نجوزو في الجزائر بصح ما شكيتش نجوزو هنا. بالك تلحق هاد العضو ربي شاد غدوه نحطها لكم في اليوتيوب les délices de Fès وحباش الجزائرية. خسارة عليك درتها على جالكم، لمن راني نصور اختي. Bravo, vous êtes une femme courageuse. يا حمتي برافو. بو عليا انا هاد الكلام ما يعطش فيا انا خاطيني باش تعرفي كاع واش يدور. C'est la comédie حنونتي، الدنيا يطلع في les comptes البعض. واش راهم يديروا؟ ما عندهم ما يقضوا. عفايس تاع الصح صاري في حياة الانسان ما يقدروا يعرفوا عليك. كواف بارك اختي، يموتوا على الافلام الهندي. شوفين انا نطيب نضحك نلعب نواسي، عندي les abonnés تاعي يجوني ناسي، ال live تاعي طالع طياب كوزينه. اختي يحبوا يجوا هنا غير مشاكل، ما جاو يحبوني، اللي يحبوني يجوا عندي نديرو كاس شباب نقصرو، كي شتو نطلعهم يبداو يسبوا فيا ويطيحوا لي. انا عبالي ولاد بلادي رجاله كاين منهم حشاني ما يستاهلهاش. ما كي شتي اختي انا شوي courageuse، مانيش داخله انا السوشيال ميديا باش نحارب. انا على بالي l'objectif تاعهم يطلعوا les comptes وعذاريين وغيورين شوية، ونسى الله غالب قليلة عقل ودين اختي. اقسم بربي غير بهم يطلعوا les comptes برك. والله وري لي كاش وحده عندها محتوى. انا في رمضان premier jour تاع رمضان 40,000 K، اقسم بربي غير 40,000 K دخلوا لي premier jour تاع رمضان. انا عندي محتوى راني موراه 14 سنة اختي، واش يسبوني يقولوا لي كذابين. اقسم بربي عمرهم ما قالوا حاجة. واش جابوا لكم كاع c'est des lives كنت نديرهم في الفيسبوك، كنت نحب نطلع ال live تاعي اختي. la vérité كنا خاصين مليح، كنا نخصصوا في الفيسبوك، ما تمنيش عقلك. هادي روحي شوفي les vidéos اللي نجيبو لكم من هوليوود سمايل، les vidéos قدام بالفولاره. المهم علمتهم كاع يلبسوا فولارات، كلشي علمتهم انا. صافي واش يجيبوا لكم؟ كنت نطلع ال live تاعي على بالي ننسى دوك نتو تحبوها ال live كيفاش يطلع في تيك توك، الطياب الشلاضه. فيسبوك حنوتي نضرب 3 سوايع وانا نطيب، يهبط ال live تروحي تجبدي لهم ماكياج، تجبدي لهم حاجة تاع الذهب، تجبدي هاكا يولوا يديروا. ال live تاعي دقيقة يولي 10,000. اروحوا تشوفوا له حقتي شعري، تلقاي ال live تاعي 15,000 10,000، وكنا نخصو مليح. دوكا راني نسرقوا في المقاطع ويجيبوا لكم تاع زمان. انا عمري ما نزوخ، عمري نقول لك الخير باين على مولاه. الانسان الخير، وانا ما نسمع حتى واحد. انا عندي محتوى طياب، انا عندي محتوى طياب نطيب. انا عندي باش نقابلكم. عندك قبور رهيب، نحبك ما ديريش عليهم، نحب محتوى. انا تاني نعشقكم امور. شي حبه طوماطيش كي تحطيها في صندوق الصبح، حبه طوماطيش معفونه كي تدخليها في صندوق عايزي تعفن ولازم تجري تنحي الصندوق، تنحيها من الصندوق. حنا في هذا التيك توك ما تقدريش، في الفيسبوك في المواقع ما قدرناش. لو كان في الواقع شوفيني انا في داري لا ندخل مرا، ولا عندي ال politique، انا parce que في داري راهي كي الصندوق. انا دوك راني في داري شغل صندوق طوماطيش، مستحيل ندخل فيها العفن. ولو كان نحس بالعفن، نحس طوماطيشه جبتها وبدات تفسد، نحي ما تيماها. بصح السوشيال ميديا اختي ما نقدرش نكونتروليها انا، ما لو كانوا ما قدرت نكون حبيبتهم، ماني صاحبه، ماني وحده لا حبيبتي واحد. ما كاين ناس هكذا شوية 1%، ما عندي حتى حبيبه، ما نقدرش ندخل même pas في المؤامرات تاعهم parce que خاطيني. انا عندي طياب، انا طيب وعندي لساني، انا عندي لسان مقصر ونعطي وقتي بزاف للناس اللي تحبني، نعطي وقتي انا les abonnés تاعي نعطيهم وقتي ماشي بالجياحه، وربي يسهل على كل واحد. مارش thank you. ايه نصاني هدايا سبنيولي، تحبني ولا تكرهني؟ انت تكرهني غدوه ما تكلاشيني. كاع يجي يقولوا لك دعموني، كيفاش تحبوا الدعم؟ روحوا بعثوا له السبع قال لكم دعموني. انا ما قلتلكش دعمني يا وجه الشر، جاي تقول لهم دعموني. انت ما تدعمش وتحوس اللي يدعمك، يدعمك الزمر بالك وتروحوا لعندو. تديريهم كاع ما شاء الله عليك، حق ربي غير هذيك حاجة والله. غير هذيك هي جدكم الوقت كيفاش يجوز، ما نسات غير هذيك الفوتو. دوك شوية نطفيكم، دوك شوية نطفي خلاص لازم نروح. هذه نخليها نولو ولا نخليها من بعد. على بالكم la salade عمركم ما ديروا la vinaigrette حتى مع الاخر. يا تيمو يا تليفوني راه يتشارجا. ماتش thank you. تيمو les chargeurs les garçons les garçons. والله غير فيها عشا، فيها حاجة simple ما تقدرش تيماجيني. ومن بعد كي نعاود نولي نعاود نتلاقى معاكم. علاش كتحوسي انا؟ ايه يا بيرات دي زاد، والله ما زيد تهضر معايا. وين تخبيت انت؟ تاني حسبتك من العصابة وما فضوا عندي بعد cadeau شباب ميت بالهم. بيرات دي زاد كي كنت تضل عندي وين رحت؟ بعد cadeau شباب ما تبهدلش روحك لي في 33 بوي سود سعدك بعتي في قليب صغير وما طيحش قدامهم. راهم هنايا قريب 700 هواسمو بو عليا، تروح تضرب ليك وتجي عند تضرب لاطاي تمسخير. ما فيها ساندويتش حنونتي، خاطينا les sandwichs حل شاعل. انت حبيت تخرج والله العظيم. خلي بينكي ماي بينكي والله غير مرا. اي واش ديري اختي؟ ما كاش كاع صافي تحلف انا ندخل فيه direct او هرب او هرب خلاص دار بلاستيك بينكي مزيان وهنا بينكي او هرب بيرات خلاص. واش درتي؟ سكتي عليا هاني طيبت كملت. هادو العفايت اللي لازم يطيبوا لها عفايت واحد اخرين ومن بعد. ايوا هكذا بيرات نشتيك. هاي صح اخو تهلا، بصح انت ماشي صامت، انت ما تديريش مشاكل مزيان، ما درتليش مشاكل. ربي يعاونك اموله. تحياتي تحياتي من مارسيليا، شحال نحب مارسيل. غلقي فمك انت تشوفي بك راجل بدا يدعم قاعد يغفي قالك عليا.